نحن طالعين هم نحن. معليش معليش. شوي شوي، ثلاثة ثلاثة. ثلاثة عيونك، كيف السيجارة شيخ؟ بس عطي فرصة، خلص واعطينا. مش.